اليوم كتعترف بان الوضع الحالي يعني ديال المغاربة اليوم انهم ماشي على ما يرام. ما عندكش جواب؟ ما عنديش جواب. صافي، هذا والله ما اعتراف عندي. اخر، صافي. الله يرضى عليك. قبل ما تسلم، هذا الراي ديالك في الخطاب الملكي. والله الا غيدوز هادشي، والله. لا سيدي، لا سيدي، دوز ما ندوزك. غيدوز هادشي. دوز ما ندوزك. اليوم كتعترف بان الوضع الحالي يعني ديال المغاربة اليوم انهم ماشي على ما يرام. ما عندكش جواب؟ ما عنديش جواب. صافي، هذا والله ما اعتراف عندي. اخر، صافي. الله يرضى عليك. قبل ما تسلم، هذا الراي ديالك في الخطاب الملكي. والله الا غيدوز هادشي، والله. لا سيدي، لا سيدي، دوز ما ندوزك. غيدوز هادشي. دوز ما ندوزك.